السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد ويوم جديد وغير كليا مع ديكورات جديدة. طبعا يا اخوان حبايب القلب، اليوم نحن زيارة عند اخونا محمود الشمري. طبعا وجبنا حمامات رح نفلتهم من عنده كمان اذا الله راد. بكره راح ينزل الفيديو، بكره او اللي بعده طبعا. ما شاء الله تبارك الرحمن، حمامه كلها زواجل، الله يبارك. في عنده أكم من هزاز، هذول يعني شو بدنا نحكي، انه هيك بس منظر، ما إله شغلة فيهم يعني. هو ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هذا الزلمة حمامه اللي عنده حمامي نفس الدم، نفس السلالة، نفس كل شيء يعني. ما شاء الله. هذا فرخ، هذا هون فرخ، شوفي كمان. حتى تعرفوا انه نفس السلالة، نفس الدم، نفس الانتاج اللي عم بينتجه عم بأنتجه انا، ونفس الانتاج اللي عم انتجه انا هو عم ينتجه كمان. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخوان بدنا همتكم، مقصرين معي كثير. بتمنى طبعا من اخواتي عم بطلب هذا الطلب، انه بتشاهدوا الفيديو للاخر عشان بس يرتفع لغيركم. هذا هون عندنا كمان فرخ. عندنا هون فراخ، هون قاعدين على بيض. زلمة قليل ما بيبلك، يعني عن جديد بلش يبلك لبين ما اقنعناه انه يرجع يبلك صراحة، ولا هو ما ناوي. طبعا مزرعة طويلة عريضة. هذونيك هذول حماماتنا اللي بدنا نفلتهم، بكره بنصور لكم يعني اذا الله راد. طبعا هون كمان في جوز فراخ، هون في عنا، شوفي هون كمان في عنا بايضين. تفرجوا لي على هالدم. طبعا الزلمة ناقل جديد وعم يشتغل جديد، يعني صراحة جيناه بوقت أول ما خلص شغل، يعني بعد في عنده قسم كبير من الشغل ما أنجزه بعد. في طير حابب اشوفكم اياه بس ما عم لاقيه صراحة. شنو؟ هذول هون كمان هون هذا هو البراميل. جوز فراخ والصلاة على النبي. وين البراميل يا محمود؟ والله صار لي ساعة ببرم عليه. هذا هو اللي دائما يشرب فيه. جاك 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 جاك. هذا. ما انه راضي يتصور يا حبيبي، تعال تصور. ها؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. خلونا نكسب الصلاة على محمد وآل محمد يا اخوان. الله يبارك له، عن جد زلمة تعبان ومشتغل صح بالحمام. هذول الهزازات لعيون ابو عمر، ابو عمر الغالي ملك الهزاز. طبعا. طبعا هون دجاج وما دجاج ومزرعة مليانة طويلة عريضة، هلا بنعمل لكم برمي عليها كمان. طبعا عشان ما انسى، هذول طيور الزق عنده، طيور الكش. بكره بس فلتنا الحمامات اللي عندي بكفي لكم فيديو طيورة الكش اللي عنده. طبعا فراخه اغلبيتهم فراخه الزلمه، ما في شيء من برا يعني. هذول ليك وين صاروا كمان هون. الله يبارك بحلاله. في حدا بيحب الدجاج او البط؟ معلش يا برمة سريعة هيك. طبعا هذا المحط عنده عامله جديد، طبعا بكرة بده يركب الشبك والعشب اخضر كمان، بيزبط الامور ما شاء الله. بس طلعوا يا اخوان على القعدة اللي عنده. طبعا يا اخوان هاي القعدة عنده هون ما شاء الله. انسى معلم تغير جو، بدك تجي تغير جو هون عالم ثاني. هاي اعتبروها جولة بالطبيعة مع حمام مع اللي بدكم اياه. هاي لأبو جون هاي. هذول الوردات والزريعة على عيون مراد. تعال بلو، كم بلو. يلا حبايب القلب خلوكن معنا. ايه على اليوتيوب يشتغل. طبعا وهذول الفراخ اللي طالعة عنده بالصلاة على النبي، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك. هذول الفراخ كلها بعده مش كارشة. طبعا هذول المخاليف، هذول المخاليف فراخ دارو، قاصصهم الزلمة مريحهم، ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هاي الزاجلاي طيرة هاي. الله يبارك. اخوان حمامات هذول بينشهد لهم، بينشهد لهم بلبنان كلها سوا، ما في منطقة وما أنا مفلوتي منها. الله يبارك. طبعا هذا كمان فرخ. هذا المزهور الاحمر لازم نشلحه اياه، بس يلا بلا، خليه مشان يجرد عليه الفراخ. اخوان خلونا نكسب الصلاة على محمد وآل محمد، اهم شيء. وما بدنا نرجع نذكر باللايك، ها؟ ما بيكهرب. اخوية خلينا نحكي. بدك طول لي بالك شوي يا عمري. ما شاء الله ما شاء الله.